بزوج مكونات خدمت اكثر من 10 حبات باونتي وحدي في الدار، وفي نص ساعة كنت وجدتهم وجاو كيما هي يبعدوا. بما انه مقاطعه ننصحكم تخدموها وحدكم في الدار. في bol واسع نحط زوج كيلات noix de coco ونزيد عليهم كيله من الحليب المركز المحلى تاع تاملي. الجودة تاعو هايلة وبزاف بنين، ننصحكم تستعملوه في الحلويات تاعكم. زدت شوية vanille وطميت العجين بهذه الطريقة، ونخلي العجين يرتاح 10 دقائق باش تطرى la noix de coco، ومن بعد نشكلهم بهذه الطريقة. راح تخرج لكم اكثر من 10 حبات. من جهة ذوبت chocolat au lait وما زدت لها حتى حاجة، وفي اي moule silicone متوفر عندكم يكون مستطيل من الاحسن. ديروا طبقه من الشوكولا، حطوها في المجمد، وكي تجمد زيدوا الطبقة الثانية، ومن بعد عمروهم ب la noix de coco نتاعنا. واخر حاجة نغلقوا عليهم بطبقه رقيقه من الشوكولا، وكي يتماسكوا كامل نديموليهم بهذه السهولة. واذا ما عندكمش moule شكلوهم مستطيلات بيديكم وغلاصيوهم، راح يخرجوا لكم ثاني بزاف هايلين. و les باونتي نتاعي راهم واجدين، شوفوا لي الجمال نتاعهم، جاو بزاف بنان. قولوا لي الشوكولا اللي راكم حابين نخدمها لكم في الدار باسهل طريقه، sinon خبيو هذه الوصفة عندكم. وهذا ما كان.